يا عكاكه. صباح الخير، صباح الورد، صباح الياسمين، صباح الشعاكك، صباح الشعاكك البنات. وصبري جمعي لك، صبري صبري. سلا ابتداء من شنو الساعة؟ واه ما نقولولكش ما نخلعوكش. ما قالت لي انا كنحشم نقول لك شنو وقتنا. لا لا قولي السلام عليكم المشاهدين. انا صيفط ما ديال الشروق ويلا اجي شوفوا بعدا. انا شوفوا استغفر الله. شوف وريهم وريهم وريهم. دابا المشاهدين خرجنا خرجنا الزيت. هانتوما شوف هذه هي. يلا هاكي يلا خذ دابا مع ماما. راه شروق كتفرج فيكم. خصكم ما نلوح شي حاجة تقول لها ماما ديتيهم للعرس لبستيهم ماما ديال انا عادي. داتك بنتي دات لك شنو دابا نجيب السقاطه ونبقى نفككم عليها. يلا شد شد. هذا مو دواء، هذا دواء. ايوا لا حتى الوالدة بعدا ساترانه والله العظيم البنات. واخا كنخرج نقدر نشتغل على برا كنلقى دابا نتوما كوكوط راه كتطبخ. شديت هادي واحد اليومين واحد هاد الروينه غنوريها لكم في هاد اللادار. ناري واحد الروينه في هاد اللادار. ما تحكميش بيا اويلي حاشا امي. العوج هو هذا والله. لاباس لي ندير هاد الشهرين شكون اللي يوقف لي في الدار وطيب لي. هاد اليومين تشهيت هادي راني بارطاجيتها معاكم شوفوا السوق. المهم الوالدة كطيب لي، ولكن الله يرحمها الوالدين. الخبز كنشري كنضطر انني نشري. هادي شهرين ما عجبنا ما والو، ما دورناش البنات العجينة بالدار كاع. واو هادشي اللي كاين ديالي. شنو ما كاينش؟ شكرا ماما. ايوا امي راه ما كاين ما يحسن الكوزينة حداها الماكلة. اييه شوف امي مسكينه شافت الصور مشات دارت الشاي. ايوا ما بقى ما يشوف فيا حد. ماك مازال غزاله امي. لا نوليو عندها 60 عام نوليو بحالك. ايوا دابا راني خالقه 63 لهنا شحال؟ 61 عام. 61 عام. الله يدينا على خير. انت النور مازال غزاله. لا الله يدينا بنيتي على خير، الله يدينا طريق من الصحة. الله يطول لا يعذبنا ولا يعذب الناس معانا. ايوا السي عمران توحشتي اشراق ولينا؟ عمران مشغول بلا بالبلاد، مشغول. ولدي توتبلا قالت ولي طلعني للبلاد. امك راه عندها تما والعفريته. والعفريته ها استغليتو الظروف. ماما ما تهضرش معاك هي دابا راه مع كرشها. ايوا البنات انا بلا ما نقول لكم واحد الدار لقيتينا دايرين لنا العقوبة. علاش شنو دارت لكم؟ دابزت مع اسامة دخلنا البيت سدينا عليه بصح. ماشي حشومه يا ونعسات. دابا غنسد عليك في البيت. لا تحب تهولك انا تقصر لك. نعسات بكات تمزح. جابت نونوسات وقلت تلعب. عنقتي نونوسات وجلستي تلعبي. ها وانا شوفوا حق الله الا لبست الهبات، لبست التقاشر الشورت ولبست الصفيط ماد اشراق. لا تقولي عايشه الدويبه هي هذه. عقلتو البنات نهار اللي مشى لنا بزطام، هادو هما الطيور اللي شريناهم. دابا يا البنات السلام. دابا تعجبها الحاجة تقول السلام. عجبكم الطيور؟ ها هما الطيور هما هادو. شوف اليوم درنا لهم الخيار، قطعنا الخيار ودرناه هنا وعرفتو نقبوه. ها هو الا بان لكم الخيار يبان لكم يبان لكم نقبوه. عرفتو زوينين، دار واحد الصوت في الدار ودايرين الحيوية ما بين عمران وجوديا. ها زوينين ومع خديناهم في الالوان جاو واعرين. نردهم لمولاهم؟ لا نردهم لمولاهم. لا خليتهم بالجوع. عندهم الماكلة، عندهم الماكلة. شوف ماما نقبضهم. نردهم ولا نديهم؟ شوفوا من البني لعند الحداد السدور. المهم قال لي غير السدور هو اللي نهز نضرب السودي. عقلتوا بان داك النهار فاش وريتكم كنا كنعبروا البيبان. المهم دابا دزت عند ال soudeur، ها هو غنقلب لكم الكاميرا. ها هو البنات دابا دزت عند ال soudeur اللي خدا لي داك النهار العبار ديال البيبان، راه خدام فيهم. المهم دابا لحد الان راه المهم راه غادي بداك الخدمة اللي قلت ليه هي اللي لقيت الصراحة لحد الان. راه قلت لكم البنات شوفوا هاد القضية ديال البني راه الا خصكم يتلاقاو مع ولاد الناس، راه ما تقولوش زعما حيت انا غنشراط وغنقول ليه وغندير غيدير لي داكشي اللي بغيت، راه ربي يلاقيكم مع ولاد الناس. المهم هادو هما البيبان البنات اللي اختاريت. كنت باغا ندير داك البيبان اللي كيطلعوا داك الريدويات، ولكن حيت كيخليو l'espace، ولكن الوالد قال لي هادو صحاحين وصافي. ملي سولت قالوا لي حتى هادو راه ممكن دير لهم l'appareil وتبقاي تحلي الباب من بعيد، زعما الباب ديال الكراج اللي ندير فيه الطوموبيل. وهادشي اللي كاين البنات هما هادو هما البيبات. هذه هي الطولة اللي كنت تفاهمت معها دايرة ليا في الوسط. الطولة هذه فين نلصقوا البيزاكرات راه صحيحه، حيت ضروري الطولة اللي يلصقوا فيها البيزاكرات تكون صحيحه مع الحلان دائما، راه الا ما كانتش صحيحه ما تماشاي. وخلاص ان شاء الله من غادي يتصبغوا وغادي يوقفوا راه غيعطيو ديكور واحد اخر ان شاء الله يا ربي. وهادشي اللي كاين الحباب دياولي. السراج مازال هاد السيمانة هادي ان شاء الله بينا هادشي هذا كامل الخميس ان شاء الله بينا الجبال ثلاثة والسراج كاملين عاد تبدا فيهم داك الساعة. والباب ديال باب الدار حتى هي مع السراج صافي واخا صافي واخا صافي. الله يعاون اخويا. ما تقصريش نقول لك ما تقصريش. لا خويا لا يحشمنا. قلتي لي ما داك ال soudeur ما ال soudeur راه هو خدام لتحت. لا حيت صاحبتي سعاد راه داك ال soudeur خرج عليها. مشيت لعندك راه والله العظيم الا ضحك عليها بزاف. ديال الكراج هو لا لا ما الاخر هادشي داك ال soudeur هوت لعندك والله الا هوت لعندك. واش هو جاي في ال secteur ديالك ياك؟ جاي في ال secteur ديالي هوت لعندك قلت شوف هو كان هنا هو اش نقول لك واش هبط لتحت حيت داك النهار جبت لك العربون سميت هابطة وقلت وقيله راه غير غلطت انا في الحانوت. راه خويا غلط. لا انا فاش مشينا نجيبو من عند البيبان لقينا موقفين البيبان ولكن هو ما لقيناش. هو هذا هو المهم لا يحاسبنا واسمح لي الا غلطت الله يرحم الوالدين، الله يرحم لك، الله يرحم الوالدين. اسمح لي اخويا. هاد الشبيك البنات راه غيدير ليا السراجم، وهاد الشبيك قلت له ديروا ليا مور السراجم. هادوك السراجم اللي غيكونوا فوق البيبان ديال الحوانت، قلت ليه دير ليا هاد الشبيك هذا. وهادشي اللي كاين الحباب دياولي. المهم البنات الله ان بعض الظن اثم. هاد ال soudeur شفتو صوب واحد السيد كيبني حدانا السراجم وعجبوني، وقلت ليه واخا عافاك صوب ليا. با قال لي صوبي عنده راه السراجم اللي صوب لداك جارنا زوينين. صافي تفاهمت معاه. اللحظة البنات فاش جيت نجيب له العربون قلت ليه غنجيب لك العربون للمحل باش نعرف المحل فين. فاش جبت ليه العربون للمحل ديالو انا نقول ليه سمح لي ما غنعطيكش العربون حيت صاحبتي سعاد خالت ساره دابا مسكينه فاش بنات وصوبات الكراجات جات لعند واحد ال soudeur وهو في نفس هذا ال secteur. واحد النهار انا اللي وصلتها فاش كان كيصوب ليها البيبان ديال الكراجات، والصراحة ما دارش معاها زوين. فاش صوب البيبان وداهم يركبهم ليها العبار ما كانش هو داك ديال البيبان والسراجم. المهم تفلى عليها بالمعقول. الباب ديال البرطمه صوبات هي داك الديكور اللي عاد خرج جديد ديال المخرم، عرفتوا الباب كتمشي وكتجي. المهم انا ما عجبنيش الحال، وحتى هي قالت لي سميرة صافي انا كنت قلت لك سيري عنده فاش تبني، ولكن دابا راه شنو دار ليا وشنو دار ليا سيري تشوفي. فاش مشيت شفت ما عجبنيش الحال كاع. قالت لي واه انت راني وريتك المحل ديالو وعندك تمشي تغلطي وتمشي عنده. قلت لها صافي سعاد راه ما نمشيش عنده. المهم اللحظة فاش كنت جايبه لهاد ال soudeur هذا العربون وانا نقول ليه لا قلت ليه نتايا انت هو اللي ضحكتي وتفليتي على صاحبتي سعاد، لا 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 ما غاديش نعطيك العربون. قال لي اختي والله ما انا. انا راه ما صوبت حتى شي وحده. قلت ليه مشى معايا للحي وقلت ليه شوف هاد داك الدار، قال لي اختي انا ما ركبتش البيبان لداك الدار. قلت ليه انا جاب لي الله بصراحة ان بعض الثنائيات، قلت وقيلا غير غادي ما نعرف وما عرفناش واش يزرفني ولا شي حاجة. المهم وانا هابطة من عنده، وفي نفس الهبطه هو الشارع تيتشابه وفيه بزاف ديال السدوره وبزاف ديال هاد مالين الطوليه اللي كيصوبوا الطوموبيلات. وانا هبطت ديك الهبطه وانا نشوف السدور اللي فايته سعاد، مشيت اللي فايت تفلى على سعاد. ايوا صافي، وانا عاد نقول الله يا ربي الله يسمح لي منه، الله يسمح لي منه. صافي عطيتو العربون وبدا ليا في صافي عطيتو العربون. واليوم دابا جيت نشوف واش بدا ليا في البيبان. الساعة الحمد لله لقيت. المهم راه باين ليا الشغل داكشي اللي تفاهمنا عليه ولا ليه حاشمنا. باش نقول لكم البنات، عرفتوا راه اي مجال ماشي غير هذا المجال هذا، غير هو هذه القضية ديال البني شي شوية كتستريسي مع تمارافي وسبق وجري. اي مجال راه ربي لا ما لاقاكش مع ولاد الناس اللي كيخافوا ربي، راه نعيا نقولوا حنا كنفهموا، ولا اي واحد يقول انا كنفهم وانا كندير حتى واحد ما يديرها بيا، لا راه الدار بالانسان. غير الله يلاقينا مع محسن منا ولاقينا مع الناس اللي كيخافوا ربي. ايوا البنات غنضحككم دابا. الوالد عرفتي هو معصرني بشي حوايج وانا معصرة بشي حوايج. قلت ليه دابا با غادي تجي تشوف هاد النهار انا اللي غناخذ ال poitrine والوردي. ايوا نشوفوا با شكون اللي دارت بيه، واش دارت بيا ولا دارت بيك. يلا المشاهدين يلا حتى نديرو انا ويا calculatrice ونشوفوا شكون اللي تشمت. صحيح هاد ال poitrine با زوين زوين بحال مولاه اللي عمرها هذا الولد هذا. بارك الله فيك. الله يرحم الوالدين. شكرا عمي، شكرا. وجا معنا المعلم الله يرحم الوالدين باش يشوف ليا poitrine، حيت راه صاحبتي سعاد. دابا انا استفدت من سعاد خالت ساره، كانت هي وقع لها مشكل، ما كانش ال poitrine جاها صحيح، جاها راشي، غير حطو مول الكاميو عرفتو. وال poitrine راه هو اساس ديال الدار، خصو يكون صحيح ما يكونش كيتفرتت. ها بدي راه قلت لكم راه الله يلاقيكم في هذا المجال هي مع ولاد الناس اللي كيتقاو الله. عرفتو صراحة عرفتو شي حوايج اللي عرفتهم على في هذا الشيء ديال الطوبيه والرمله وهاد اللعبيتي كتدلبني ما كنعرفهمش في المكياج. مشات الانوثة يا البنات، مشات ودي. شنو هي الطوبيه ب 54؟ الطوبيه عنده زينة زعما، ولكن حنا راه كناخذوها زوينة ب 50 ريال. هو دابا با جبتينا عند صحابك، بس دابا صحابك با ما تيديروش معنا بخير. عندك هذا ديال 50 ولا شي حاجة؟ لا الطوبيه زوينة. غير نقول لك راه شي 4 الناس 5 الناس راه الطوبيه ب 50 ريال وتيوصلها لينا بال transport ديالو. راه كاين اللي كيزيد 100 في الفاياج، كاين اللي كيجيب 900. ايوا ابا محمد، ابا محمد عرفتي دابا غادي نخرج غنشبع عليه ضحك وغيتقلق وما غيعجبوش الحال. بابا جبتينا عند صاحبك. هذا صاحبي دابا ماشي راه ولدي، ماشي دابا هذا صاحبك وولدك. والطوبيه ب 50 ريال كتجينا واصله، قال له ب 54 ريال. ودابا شوفي واخا قال له 54 غيخليها ب 52، واخا جوج دريال ما زايدة، راه جوج دريال على جوج دريال عرفتي شحال. دابا المشكلة حنا دابا اول مرة هذا، ولكن ما ننساهش انا. انا نوقف معاك دابا نعيط له ليه. المهم تبارك الله. الوالد.